اخوان، دوك نوري لكم شوية برا كيفاش. نروحوا لل marché. نمشيو لل marché. دي الاخر تاعك. الكاس والميكا. ال live بلا المنجل ماهوش live. الاخوان، انتم ما تبارطاجيوش، بارطاجوا ولا المنجل. لا صاحبي، المنجل الجزائري. ومن صاحبي، انتم شادين به، الله يهديكم. دوك نوري لكم ال marché. هذه هي مكنسة. هاي شي كيفاش كانت في الاول الديكور ديالها. كانت شو الساعة كانت شوية كمان، هذه كانت. واش من العام هذه؟ هذه في الثمانينات هذه. Non، في années 90 كاع ولا راه شتينا راه كانت واحد الباب. الباب هنا ريب واحد ولا بحال هنا كانت باب، هنا كانت باب هنا normal. وكان جبنا معنا راس الطارو تاع المهدي، ماشي خير. راس الطارو بصح كنا جرنا بالسلسلة معنا. نخدموا به شوية في الساعة. صوروا شوية دراهم. راس الطارو وين كان المهدي؟ السلام عليكم سي سمير، انا طلعت غنسلم عليك وعلى الاخ هذه راه. صاي كملوا. انا مساكن، لا لا لا، خصنا جامع نهضروا شوية الفنا. الساعة ديال الهديم، خصنا نذكروا عليها شوية، نديروا عليها شي جمعية هنا. راكم في الهديم، هذه المدينة ديالي. جمال الفنا يا محينك حتى للزوج. جمال الفنا حتى للزوج، يعني والله العظيم كتجيك الغيرة. انا راني راجع عزيزي، سمعنا الجاي كنت معك. وسعداتك اخويا والله العظيم الى مراكش. تحية للناس مراكش. نزلهم شوية الفوق باش نهضر على بالك. السمانه الجاية نكون في مراكش مرة اخرى. عالم اخر. مع القروده والمهدي كنت تماك. الغاشي غير يجي غير يجي غير يجي. شوف. الهوا ديال بنادم، سخنوا المدينة، سخنوا. سخنوا. والله الا سخنوا المدينة بالله. لا من هيك اخوتنا. هو هنا يعني داكشي ديال الجزائر كلشي مبلغ، غير الحباس اللي مفتوحين. الجزائر غير الحباس اللي محلونين. مازال تشعل اخويا. مازال. هذه اللي قال السعله دائما تطول. شي طاجين. طاجين. شي شباكيه ولا شي عسلها. شباكيه. سكران طايح في الدروج. اي، هذا سكران طايح في الدروج هذا. في هذا اللي كانت واحد بنتي تحماق عليه وانا كنت الميلفاي هذه mini mille-feuille. mini mille-feuille. هذا اللي البقلاوه المغربية، هي البقلاوه المغربية. البقلاوه المغربية. هذا قلب اللوز. المقروط. كيفاش تقولوا له هذا انتم؟ المقروط. شوف. المقروط. شوف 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 على منظر كيفاش كيجي. كله حلويات. سكران داير ال live كاين ثاني. كاين ثاني سكران داير live. ها؟ سكران داير live، هذه سكران داير live. لازم تشوف مرة المدينة. كاين كلشي. هذا هو ال marché ديالنا حنا. اخي سمير. ال marché الفوق ديال les Français. هذا الكلمة ديال المغاربة، les indigènes. السكان الاصلي. هو معانا. هادشي ديالنا يعني. من الجهة ثانية نروحوا منها. غير الحرب. غير شوف شوف شوف. شتينا كرمنا خير مولانا. معايا 4 5 كيلو والله. هذا ما شاء الله. هذا اصحاب البير. هذوك ما قرميش. بيشربوا البير. هذا خير من عند ربي يا سيدي. هذا كعب غزال. هذا هو. les cornes de gazelle. Cornes de gazelle هذا كعب غزال. لا لا، الحلويات اخويا ما سمير. ما تفكر كيصوبوا. اخي سمير جرب، اخي سمير جرب كعب غزال. ورنا سكران تاع البروج. هذاك المجهول، هذاك المجهول، هذاك الانواع تاع الاول. الجزائر. الثاني، الثالث. ديال الجزائر هذا. دقلة نور المنجل يطلع يقول لك تاعنا. يقول لك نتاع. دوك يطلع الجزائري هذا يبدا يقول لك التمور. واش فريد التمور هذه ديالكم؟ تاعنا وين تبان ديالكم. ها؟ تاعنا وين تبان ديالكم. اخي سمير، في الصحراء المغربيه، في الصحراء او في اسمع اسمع، قال لك واش يجيب الشوك الياسمين. يا صاحبي تكومباري روحكم لينا، احنا بعد عليكم بزاف. لا c'est vrai، c'est vrai. والله غير بعد. وشنو هاد الحلوة هادي؟ كارثة هاد الحلوة هادي يا صاحبي. يا ودي اسكت. صح. يا ودي نهار اسكت. كارثة يا سمير. دوك شفنا واحد عاد لابس بليغة بتخاشر. الحلوة هذه، الحلوة هذه ديال العالم الاخر، هذا ماشي ديال العالم الاخر، ديال العالم الرومان هذا. يا ودي. سمير روح دخلنا شوية الحوش، روح الحوش شويه، روح. صبر صبر. ورينا صبر، شوية صبر. الحوش، ورينا شوف الحومه. الحلويات، شوف شوف. الحومه، اسمع، ورينا الحومه هذوك كيما نقول لك راك تعرف يا تاع فريد. الدرويش. اسمع يا فريد، هم بزاز كحل كحل يا المريم. فريد كحل. الله غير وين تبانوا انتم، احنا fort عليكم بزاف. كحل يا فريد. صبر يا كحل. فريد، صبر. اسمع صبر يا فريد يا فريد. فريد. والله غير fort عليكم بزاف يا أخي. قراكم الصحراء الغربية وطبون قراكم الحوز ولا؟ يا اخي ماكله، يا اخي ماكله. انا راسك ما يدوخ. حشمتوش. طبون قراكم الحوز. وما حشمتوش ووريتوها، والله ما تحشموا. صبر صبر يا فريد. انت ما تحشمش. والله ما تحشموا، وريتوا الماكلة كيما هادي يا صاحبي. كبير هذا الدراري، واه. راك في غزة. اه راك في الرجال غزة يا صاحبي. كبير هذا، عمره 60 سنة هذا. يا اخي ماكله يا اخي. شو عقلك داير بحال كيش دري صغير يا صاحبي. يا اخي ماكله يا اخي. هذه ثقافه، ثقافة اخي، ثقافة يا اخي اخي. ماكله يا اخي، راه ديروها. هذه انا عندك شحال. شوف شوف، كحل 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 يا فريد كحل. ديروها، الله يسعدك، روح. كحل كحل. عاد شحال في العمر شحال؟ عايش بالخبز، عايش بالخبز ولا جاي تولي تكومباري روحك للجزائر. يا فريد. شوف. انا عندي 40 سنة وانت شحال عندك في العمر شحال يا اخو؟ يا اخي ماكله يا اخي. كحل فريد. والله ما تحشموا. كحل فريد. والله ما تحشموا. واش راك تبان بحال شبيبي؟ والله ما تحشموا يا اخو، هذه ماكله وريتوها. الناس تضحك عليكم كحل على فريد. بالك. واش عارف الحمار؟ يا ودي الناس تضحك الحمار عليكم. شحال كبير. كحل فريد كحل. والله الناس تضحك عليكم يا ودي. واد جاري. يا أخي واد ماكلة يا جاري أخي. شتي الحمار، والحمار عطاه الورد باش يشمه وياكله. وكحل فريد، كحل كحل فريد. هو يضحك. يا اخي ماكله يا اخي، والله ما تحشموا، الناس عالم يضحك عليكم. والله لا يضحك وقلبه يضرب. شوف شوف الزيتون، شوف الزيتون. زيدوا شو باش هو كحل كحل. كحل زيدوا كحل يا المشبان فريد. والو يا صاحبي. كحل يا فريد كحل. يا ودي وش واحد تقول لك في غزة يا صاحبي. يا ودي كحل يا فريد، هذا خير ربي. راك في غزة يا صاحبي. تجرب الماء ولا لا؟ زيتون شو كحل كحل. زيتون مكمش كامل يا اخو. اقول كحل يا فريد، هذا خير ما ربي. مارسي شو يا مارسي هو مدور. تحسب يلا جنينة، واش فهمتي؟ تحسب يلا جنينة. تقول لك في غزة يا صاحبي، تقول لك في غزة. راك مكمش. غزة وخير منك. غزة وخير من يا اخي سوق، يا اخي سوق يا اخي. كحل كحل يا فريد اسمع اسمع كحل. فمك. يا اخي سوق، والله تغيدوا، والله العظيم. راه ماشي جنينة تو. تغيدوا مساكين، والله تغيدوا يا يا أخي. فريد، يا فريد كحل. الله غالب عليك، الله غالب عليك يا فريد، الله كحل يا غالب. فريد. شوف شوف. الله غالب. اهرام اهرام كرغولي اهرام. اسمع فمك. والله تقول راك تقول لك في غزة يا صاحبي. البيراميد، البيراميد، البيراميد. يا خير ربي. هادي شفنا عندنا في جيروي تبان. امسح امسح ريقك، امسح امسح. يا ودي روح، الله يسهل عليك. اجمع فمك يجري بالماء. هذاك المارشي شو. ورينا فمك يجري ال marché. بالماء، تهضر فمك يجري بالماء. ورينا ال marché كيفاش عامل، ورينا السوق كيفاش عامل. طابور سمير، شو الطابور؟ السوق. الصبر، الصبر، يعطيك الصبر يا فريد، صبر، يعطيك الصبر يا فريد. هرب. هرب طاهر، هرب طاهر، هرب، هرب طاهر. هرب، ما يقدرش يجمع ريقو. عرفت اش قال لي؟ قال لك الزيتون الهاوي كيحسبنا يلا جنيناه. هرب طاهر، هرب. صبر يا فريد، كحل يا فريد، كحل، هذا خير من عند ربي. شهيته مسكين، هو فيه الجوع ما يقدرش يصبر. جيعان شر، جيعان شر. الضحكة ديال الصفرة كي دايرة، الضحكة الصفرة كي دايرة. حسيت بي انا. راه كبير هذا، راه هذا هو اللي عنده العقل. هي راه فمو جرى بالماء مسكين مع الجوع. فريد مسكين، فريد. شاف الحامد. مجيد خويا، مجيد خويا، فريد، فريد ما عنده صبر، فريد عنده صبر. هو دير la cuisine كذا، والله العظيم. شتي واخوتي، وشاف الحامد هو في المشرب. انا نعرفهم مليح الشباب هذو، نعرف انا عايش مع وسطهم، انا عايش معاهم، انا نعرفهم مليح. يا خويا مجيد، هذه مجيد. نعم. هذه دولة مجيد خويا، دولة، هذه دولة الشرفاء، احنا شرفاء، شرفاء، عطينا الله الخير، والله العظيم عطينا. راه كاين شي حوايج انا ما عارف سميتهم والله. شوف. شوف، هما كيدوروا في السوق، ما كاين لا مضاربة لا سبان لا والو. وهو الشي كرغول لا شي يضحك، عرفوا كاع السلعة. عبد الرزاق، عبد الرزاق، حنا راه الله ما شاء الله. عبد الرزاق خويا، ما شاء الله تبارك الله، احنا دولة الشرفاء. الخير موجود. تبارك الله، تبارك الله، يا ربي يا ربي الله يحفظ لنا مغربنا. شوف يا عبد الرزاق، دولة الشرفاء والله ما تخص بالله، واخا تجيب اورو ولا دولار ولا ما عرفت شنو. شوف، حنا راه ولادنا، حنا راه ولاد الشرفاء. شو انا بويا نقولها لك بالمغربيه، بويا شريف، والله ما تخص هاد البلاد. نمشيو نمشيو منه. عرفتي في كرغولستان في الهوك راه ما تقدرش تمشي امام مرتك ولا امام والديك، تسمعنا شي كلمة ناقصه هنا درك في هذا ال live هذا. وهاد فريد اخويا عبد الرزاق راه مسكين يعاني، اخويا عبد الرزاق، هاد فريد، اخويا عبد الرزاق، هاد فريد يعاني بالصمت، معاناة بالصمت. اخي عبد الرزاق، هذا الحقد الدفين، الحقد الدفين ديال بوخروبه اللي علموه في المدارس. مساء. السلام عليكم سمير، سمير. oui، راني نسمع فيك. كبر كبر، نوريهم المدينة الاقتصاديه ولا كبر كبر الصوره، نوريهم السوية المدينة الاقتصاديه. لا ولا كنت مرة ثانية كبر لي الصوره، كبر. انت سمير، هادشي كذا الربع، هادشي اللي دابا مبني في المدينة الاقتصاديه. شوف شوف سمير، شوف شوف، عاوتاني نوعوا لهم. ها انت شوف سمير، هادشي راه باقي في البنايات، انت باقي. ما منهاش هادشي. ها انت. انت ماشي في المروك انت. هذه واشنطن هذه. ها انت سمير، كتشوف هادشي، ها انت سمير، انت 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 ما شاء الله. هادي اللي خلتها منكم فرنسا. هادو خلاتهم فرنسا هادو. شفتهم كاع يا جور يبانوا. ها انت مازال قدام، باقي مازال بنايات قدام، مازال بنايات قدام. راك تخرط انت، راك في باري ولا في شي مدينة في اوروبا، ماشي. باري راه ولات بحال المزبله، باري راه ولات بحال المزبله، باري تصاحبها باقا. ما كانش من هذه. لا ما كذبتي بالله. لا باري ولات بحال المزبله حتى باري. ها شد يدك زعما باري. انا باري كاع ما بقيت نحمل نمشي ليها، والله ما بقيت نحمل نمشي ليها. ما تقولناش راك في المروك. المقاوة وليد، المقاوة. هذه خطيه، ماشي مروك هذه خط. مساء النور، ممكن كلمة عفاكم؟ تفضل، اسمح لنا. ما كاين حتى مشكل. السلام عليكم سمير. على السلامة ديالك ومرحبا بك في المغرب. مشيتي شكرا. لواحد المدينة اللي اش غادي نقول لك سمير، الحضارة، التاريخ، العمق ديال التاريخ ديال المغرب هي مدينة مكناس. ديك مدينة مكناس انا عندي فيها ذكريات، انا كنت كنمشي لها، ودابا والله حسدتك يا سمير. يعني مكناس اش غادي نقول لك، انا ملي كنبغي نتوحش نرجع للتاريخ، للاصاله ديال المغرب، سواء بالبنايات، سواء بالناس، بالطريقة الكلام ديالهم، الطريق الاكل ديالهم، الشهيوات ديالهم. مكناس كتشم فيها الريحة ديال التاريخ، vraiment كتشم فيها الريحة ديال التاريخ، من اجمل المدن المغربية vraiment. اللي بغى يساري المغرب، يساري الحضارة المغربيه، خلينا دابا من كازا وخلينا من الرباط وخلينا من المدن الاقتصاديه، حنا كنهضروا على العراقه، على خصو التاريخ. يطلع الفاس، خصو يطلع الفاس. وغادي تلاحظ واحد الحاجة اسامير، ان كل مدينة في المغرب كتختلف على مدينة اخرى، كل مدينة عندها الجمالية ديالها، كل مدينة عندها الطابع ديالها. فاش غادي نقول لك، حسدتك اخي ديالي، و surtout مكناس. مكناس انا كنعشق هذه المدينه. ضروري تمشي لقبه السوق، ما عرفتش واش دابا انت في قبه السوق، لان قبه السوق هي الاختصار، يعني بحال غنقولوا الصورة ديال مكناس كاملة في قبه السوق، بكل شيء، بالتراث، بكل شيء. كاينه كنعرف الحبول، كنعرف ساحة الهديم هذا اللي كنتي فيها. مكناس كاملة كاملة مزيونه صراحه، كاملة كتحمق. صحتك اخي ديالي ومرحبا بك. يلا نخلي شكرا. نخلي شكرا. الكلمة للاخوان. شكرا شكرا. احنا ماشيين حتى الفاس، ربما غدا نروحوا الفاس. سلام. لا، انا نحب هكذا كيما مكناس، نحب مدينة قديمة بزاف. نعم. عرف سمير ما يعجبوش هادشي عندهم في المانيا، ما طالع له في راسه هادشي هذا. بس عبد الاله لازم يجينا المنزل. المنزل لا يغبر دابا، يغبر، ما يبانش. انت الباركي ديال العود في الارض، انت هذا في الارض، انت الباركي ديال العود على الرخام، على الباركي ديال العود انت. راه في كازا يسوي. راه غادي يتمشى. انت الباركي ديال العود. فين المنزل؟ فين كان المنزل؟ دقيقة، شوف عبد الاله، دوك ندخلوا لواحد الزنيقة تاع هنايا شابة. انا سيرو سيرو سيرو، يلا. نوري لك. انا نحب هذو الزنيقات هذو واعرين. ديال الاثارات القديمه. برافو عليك، سير. سمير، عارفك تبغي. دكتور جبارة، دكتور جبارة، هذا مزيغي مزيغي. اخي سمير، اخي سمير، انا عارفك الحياة تعرف تحب الحياة العاديه، الحياة المواطن العادي. البسيط البسيط، المواطن. البسيط البسيط. الطفولة الطفوله. نعم، المدينة القديمه، انا عرفت. سمير، انا غنشرب اتاي مع مولين الدار. يلا تهلاو في روسكم، تعيطوا من بعد بالليل. هيا، صحيح صحيح. يلا، الله يعاونكم. شكرا شكرا عبد الاله، شكرا. وخاصة سمير لا يريد اللوكسوس والحياة الفارهة وإلى غير ذلك. بينوا لسمير الحياة العادية، الحياة المواطن المغربي والعادي. نعم، في الشوارع والآثار والتاريخ والتقاليد المغربية الأصيلة. انا هذاك واش نحب انا عزيزي. نعم، أفهمك. المدن القديمة كيف هكذا في مكناس. أفهمك أخي سمير، نعم تفضل. بغيت قديمة هذه. انا نعشق هذه الحياة عزيزي، انا اعشق هذه الحياة عزيزي. شوف، انا نحب هكذا. الشيء غير هذه بلاد الشيء هذه الباب هذه. هذا هي الأصالة أخي سمير، الأصالة المغربية والحياة المواطن المغربي. نعم تفضل. الكفاف والعفاف والغناء عن الناس، الكفاف والعفاف والغنى عن الناس، هذه راه معناها هذه. ترى الدعاء ديال الرسول صلى الله عليه وسلم هذا شريف، الدعاء ديال الرسول صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم ارزقنا الكفاف والعفاف والغنى عن الناس. اللي قدام. دعوة. Oui، دعوه. دار مولا الحلوى. هنا باش تعرف بان الناس à l'époque كانوا، à l'époque كانوا مثقفين، كانوا الناس مثقفين شحال هادي، مثقفين، كانوا واعيين وعندهم، يعني كانوا مبنيين بالاشعار. شوف هذه. بلات السكنة راه عندنا هنا، ولكن حبيت ندير غير شوية دوره. شوف هنا، شوف عزيزي، ها هما. شوف la qualité ديال العود سمير، la qualité ديال العود. البيبان كلهم ديال العود، عنده الحق باش ديال la qualité. Le bois, la qualité du bois, la qualité. عرفت لك الباب شحال خاصة ديال الدينار ولا؟ وهي ديال ماشي تقدر ت résister سنين وسنين هذه. Exact. سميتو الرطوبه، الماء، كلشي هذه ماشي. اما ديك الكبيرة راه هي عاوتاني ديك، راه نقول لك السقاية، رجع السقاية. هذه شو هذه؟ دابا خص تكون قطع قلنا الماء دابا. الزليج شنو هو تبون؟ الزليج. هذا هو الزليج. ها الزليج هو هذا، شوف. هذا هو الزليج. Des petits morceaux، مصوب morceau par morceau. هذا هو اللي سرقوه الجزائري. هو هذا اللي هذا هو اللي سرقنا اسامي. درنا هنايا. حنا عندنا برميل السقايات. ما كنديروش ملابس، نديرهم في السقايات. اي اي اي، شفت انا هكذا نحب. الزقاق هذه الحياة هي هذه. هذه شغل الوقت تاع جوحه، فهمت؟ ديال شي قديم ديال شي تخرج طاني هكذا غادي. تخرج تلقى جوحه اللي يقول في الغاشي. Voilà، شوف الدول اللي ما عندهاش بحال هاد الساكن، يعني ما راهمش قدام. اسامي. Oui. C'est pour ça، شوف الا مشيتي للصويره غتشري اكيد 100% غادي تشري فيها شي محل. ربما انا نحب. واش انت ولد الصويره ولا؟ احد لا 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 لا، pas du tout، mais le style ديالو داكشي اللي كيعجبو يلقاه في الصويره. لا، الصويره كتعجبني ولكن الصويره فيها، الصويره فيها العتيقة بحال الشكل هادو وال calme، كاين ال calme. ياك ولا لا؟ قديم و franchement غادي تعجبك بزاف. ديما الريح، ياك ولا لا؟ الا خرجتي على برا، ولكن في ديك المدينة ديال الازقه ديال الداخل لا، ما كاينش الريح، الريح على برا، على جنب البحر. هذا هو العساس ديال الحانوت. الاساس ديال الحانوت هكذا سهل باش تديرو كلشي. هذا هو العساس. مزيد خويا مزيد، هذه تراث سهل عادات. تديرو كلشي. اخي مجيد، تراث، عادات، تراث وتقاليد المملكة المغربية الشريفة، ونفتخر صراحة، شيء جميل بهذه المناظر. سمير قال لي واحد البلاد ياكل فيها القطوط. نعم خويا عبد الرزاق، تفضل. واحد البلاد ياكل فيها القطوط، حتى اللي قلنا. مليح. شنو؟ جي صورة المايو ديال هذا هو الفريق ديال المدينه، هذا الكوديم، هذا هو المايو ديال الكوديم، هذا الاحمر، هذا هو هذا. الناس ديال الكوديم، هو هذا المايو ديال الكوديم، مكناس، كوديم، النادي المكناسي. شغل اتليتيكو بلباو. هو الاتليتيكو بلباو، ولكن راه مازال يوصلوا لتما. لا، راه كاين عاصمة impériale، عاصمة تاريخية، عاصمة مغربية تاريخية نفتخر بها، معمار وآثار وتقاليد وتراث، أخي سمير، جميل. يخدموا les tapis، tapis. Tapis، كلشي قديم. المهم انا دوك ندخل. ولا هنا بركه. يا اخوان، دوك نحبسوا اليوم وغدوه نمشيو لفاس ولا؟ غدوه ولا لا؟ نمشيو غدوه، نشوفوا. على كل حال حنا نمشيو لفاس الايام، في الاول نديروا مكناس مزيان ومن بعد فاس. دير المدينة القديمة فاس. أخي سمير، ستنبهر بمدينة فاس، ستنبهر حقيقة. بالتقاليد، بالصناعة، أخي، بصناعة الزليج هم، نعم. نعم. صافي. من بعد نروح. نمشيو لوالدي. OK الاخوان، انا لازم نكون OK. حبس. شوف عزيز، اخوتي برنوسي، سمير، الخوت كاملين، الناس ورانا اللي يشاهدوا، السلام عليكم. شكرا، ورانا نكونوا معكم في لايفات الايام المقبله. OK، شكرا لكم. ان شاء الله.